حاجه روح شوفي لك مكان تقسي فيه بقى، معانا ما تقدرش تحملك معانا، معانا ما تقدرش تحملك معانا. ابني انا كبرته وربيته وشفت بروحه انا وشغل اخدمك يا ولدي. كبرتينا وربيتينا شغلتنا كده عيشتي، عيش لحالي مع اولادي، ما اقدرش نصرف عليه، روحي شوفي عيالك الثانيين. ما لها ست بن سالم ما رزقني قاصر عند خالد مع ولا انت؟ اين عاشر ابني حرم على اين عاشر ابني حرم على هي يا عجوز ما اناش فاضي لك، روحي شوفي عيالك الثانيين، لقيتيش تنكدي عليه وتخسرينا. السلامة. طبعا ما شاهدتموه هو نوع من انواع العنف القائم على اساس النوع الاجتماعي. واولا الحمد لله ان هذا كان مشهد تمثيلي، ولكن ثانيا للاسف ان مثل هذا المشهد تماما حصل بالواقع. الشيء الوحيد الذي يفرق انه ما نقدر نعرض صاحبة القصة الحقيقية تحكي حفاظا على كرامتها التي انتزعت من الاساس، وكذلك التزاما باخلاق وسياسات وقوانين النشر. مش بعيد عيالها كمان اذا ما اظهرناها مع قصتها ممكن كانوا يرفعوا قضية. ما علينا، الشيء الاهم ان هذه مش قضية ام او بنت او اخت واحدة، بل قضية كثير من النساء والفتيات المستضعفات ممن يتعرضن للتعنيف والإساءة النفسية. لذلك واجبنا كمجتمع أن نعمل على التوعية بسبل الوصول للمساحات الآمنة التي بذلت كثير من الجهود ليكن تواجدها بكثير من المحافظات لتكن ملجأ لهن في مثل هكذا حالات، وكذلك واجبنا العمل على زيادة انتشارها وعددها من خلال إيجاد مصادر التموين بغرض إنشاء المزيد من مشاريع المساحات الآمنة للنساء والفتيات المعنفات. البعض ربما يتساءل طيب إيش هذه المساحات الآمنة يا عيسى؟ باختصار أعزائي، المساحات الآمنة للنساء والفتيات هي حيز رسمي أو غير رسمي تشعر فيه المرأة أو الفتاة بالأمان الجسدي والنفسي. ويشير مصطلح أمان في السياق الحالي إلى غياب الصدمات النفسية والضغط المفرط والعنف أو الخوف من العنف أو سوء المعاملة، أي أنها مساحة حيث النساء والفتيات باعتبارهن المستفيدات المستهدفات بالأمان والتمتع بحرية التعبير عن أنفسهن دون خوف من التحيز ضدهن أو الأذى. برضو إيش يعني يا عيسى؟ باختصار يعني لما يكون في أخت أو أم أو بنت طردها أبوها أو أخوها أو ابنها أو عنفها وما يكون لها أحد هذه الدنيا غيره، لا وين تلجأ؟ فهي يا إما إنها تتشرد بالشارع فتتعرض لكل أنواع العنف والقسوة أقلها قسوة الحياة بالشارع في وضع الحرب اللي احنا فيه، أو إنها تضطر تصبر على العنف والظلم والضرب والاضطهاد اللي هي فيه، لأنه لا ملجأ لها إلا لمن يعنفها، سواء زوج يعنف زوجته وأهلها أسوأ منه إذا ما عادت إليهم، أو إنه أخي يعنف أخته اليتيمة وما في أحد معها غيره، أو الأمثلة كثيرة والقلب لا يستحمل الوجع الكثير. وبالرغم أنه قد وضعت الكثير من القرارات منذ أكثر من 24 عام لحماية المرأة خصوصا في وضع الحرب، ففي عام 1995 عقد المؤتمر العالمي الرابع المعني بالمرأة والذي نتج عنه إعلان بكين، وبالطبع كثير من الدول قد وقعت عليه، وكذلك اتفاقية السيدو وقرار مجلس الأمن 1325 الذي بإمكانكم الاطلاع على كل هذه التفاصيل من خلال المصادر في وصف الفيديو. فخلونا نكون عونا لهن. فالتمييز القائم على النوع الاجتماعي من صنعه؟ بالتأكيد صنعناه نحن المجتمع وتوارثناه، لذلك باستطاعتنا تغييره. وأما النوع البيولوجي فهو ما خلقنا الله عليه من ذكر وأنثى، وليس باستطاعة أحد أن يختار ذلك لنفسه. لذلك أتمنى بجوار إنشاء مساحات آمنة للنساء والفتيات أن ننشئ لهم مساحة آمنة في قلوبنا وعقولنا أولا، وسيكونن بخير. ومن ما لفت نظري من أحد التعليقات لأحد الإخوة المتابعين الذي تحدث أن ظاهرة طرد المستضعفات بأحد الدول العربية كثرت في وقت انتشار فيروس كورونا، حيث أنه عندما كان يشتبه بإصابة الأم أو البنت أو الأخت المستضعفة بفيروس كورونا خوفا من الموت طردوهم، فالتوعية ثم التوعية ثم التوعية فكم هي مهمة جدا. فبالطبع طرق تأثير فيروس كورونا من شخص لآخر مختلفة وربما ما يأثرش فيه نهائيا، وكذلك طرق انتقال فيروس كورونا ليس كما يتصورها البعض. وهناك كثير من المواقع والصفحات اللي ممكن ناخذ منها المعلومات الصحيحة 100% دون أي إشاعات. بالطبع لا ننسى تأثير فيروس كورونا على زيادة العبء والعنف على المرأة، وتحديدا الإساءة النفسية لها، مثل قضية الأم اللي ذكرنا قصتها سابقا، حيث أنها كانت تخرج لتجمع قوت يومها أو أي مساعدات تقضي بها أغراضها وحاجتها، لكن في ظل انتشار فيروس كورونا كان العبء عليها أكبر وما عاد تقدر تنتقل من منزل لآخر لطلب العون من الناس، وأصبح الناس بالطبع يخافون جدا منها كونها قد تنقل لهم الفيروس عند زيارتها للمنازل من منزل لآخر. فالمساحات الآمنة هي الحل، وخصوصا في المناطق الريفية والنائية حيث يمكن أن ينتشر العنف ضد النساء والفتيات بشكل أكبر. نأمل أن يتم إيجاد مصادر تمويل لإنشاء مزيد من المساحات الآمنة، وحتى ذلك الحين نأمل أن تكون منازلنا مساحات آمنة لهن، فكلهن أمهاتنا وخواتنا وبناتنا. في أمان الله.